السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. دائما معكم كوكي coiffure et esthétique. اليوم درت لكم هاد الاكسسوارات يعني الصغيرة، يعني اللي ترافق les coiffures de soirée، يعني اللي يحتاجوهم الحلاقات، يحتاجوهم ايضا العرايس. اللي عجبها الفيديو، يعني راه كاين كل موديل عنده الدرس تاعو خاص به على قناتي كوكي coiffure et esthétique على اليوتيوب. راح نخلي لكم اسم القناة يعني في الفيديو كيفاش تكتب. اللي حبت تتواصل معايا، يعني عندي صفحتي ايضا على الفيسبوك، على الانستغرام، ماشي مشكل. من اجل اي استفسار راني هنايا. تهلاو لي في روحكم والدرس القادم ان شاء الله. ويعني هذا هدرت عليه في الفيديو السابق، قلت لكم بلي هذا مشروع مربح بزاف، اللي قاعدين في الدار وحابين يخدموا، والله فيه فايده كثيرة. اللي يحبوا يخدموا الله يعاونهم. تهلاو لي في روحكم، السلام عليكم.